الشيخ وفقكم الله، يقول: ما الرأي في بعض الدعاة الذين لا يدعون الناس إلى التوحيد، بل يدعون إلى حسن الخلق في أكثر دروسهم وخطبهم، ولو تكلموا في التوحيد فلا يخص؟ هذه الدعوة لا تفيد شيئا. هذه مثل الجسم الميت اللي ما فيه رأس. الجسم لما يقطع رأسه ما يبقى فيه فائدة. الدعوة التي ليس فيها توحيد مثل الجسم المقطوع الرأس، تعب بلا فائدة. فرضنا أنه حسنت أخلاقه، صدقوا وأكثر من الصلوات والصدقات، لكن عنده شرك، كلها تمحى ولا تقبل، كلها تمحى أعماله. اللي يصحح الأعمال هو التوحيد، والذي يبطلها هو الشرك. يجب أن يتنبهوا لهذا. دعوة بلا توحيد كلا دعوة، بل إن الدعوة بلا توحيد عدمها أحسن من وجودها، لأنها تضلل الناس يظنون أنها حق. نعم. فضيلة الشيخ وفقكم الله، هي الرسل أول ما بدأوا بالتوحيد. أنت تخالف الرسل، تبي منهج غير منهج الرسل عليهم الصلاة والسلام، ما يمكن هذا. نعم.